هاتنا اليخت من الثلاجة. هاتنا اليخت ما يقعدش الشمس كده ونخش بمدخل الفرع نجيبها لغايه ما نجيب نصور جوه ونطلع السلم فوق نصور الصاله فوق كده وناخدها واحنا ماشيين كده واحده واحده. معطل من قوي يا احمد. بقول لك هظبط الموضوع يا احمد. طب والعقل ده هو كده هظبط. تعال ظبط الضوء يا احمد. لا يا باشا ظبط الخدام مع الجهاز. الناس على اليوتيوب ولا خش يا شيخ خش اقف كده بس خلي بالك عشان كنت عايز. وقت الشيخ معايا. ايه من اول جوا على جلسين وكهرباء ان شاء الله ما تجيبوش شوية حس لكم فطرة لا نظبط النهارده بكره ان شاء الله. على النت النهارده ان شاء الله. شوف المهندس. معاك لف يا شباب لف ولا ما تزبل الفاضي المكان كده وين
بره جيب السلوكه كلها بقى. لا في جوا الماء وتحت مضروب لو في نور. بعد لا كده انا بتاع المدام بتاع المدام ده مفيش نور. نور ده والله بس يا محمد المشوار حاجه فين الافكار بس؟ لا جرب مش مهم. خش في الوجود خطورة لا هي حيطة من الماء بس ايه لو تلاقوا تعالى لا بس تروح نكتب لنا حاجه الشكل عباره عن كل الطلعات هذه المحدوده دي الشكل على طول بره يلف الدواء اللي بره الصناره اللي فيه نفسه وقف على كده يظهر الميدان وبعد كده يجيب الساحه انا بقى كده العكس بقى كده اخدها كده في الميدان لو تعالى بقى لف نفسك طبعا انت بس إذا قدرت تكلنا فتحة وعليكم السلام بس شوف العالم شوف لك كثير عن المدخل تعالى شوف كده لفة كده والله كله احمد فين احمد زكريا ها فتح فتح دقق على الكلمه
ارجع لورا طبعا المدينة اهو. انا عايزك برضه تبين وانت بتلف كده تجيب برضه دكاكين شغاله يعني عشان اقول لك ده ايه ده وقت خش بقى كده عشان الرياضه اللي هناك جايكم سلوم هنا بس الجو احنا خلاص والناس اللي جوه هنا احنا بنتكلم لكم ايه على موضوع ما كان عندي شباب حتى مع يقول انا ده لا انا بقول له بس بقول له ايه خلاص كده انا بقول تعال محمد واحد ده قال معاكم محمد هو جاء محمد هو بس تخش بقى كده تاني كده